بكربلاء وب6000 دينار بس. صينية تمن وقيمة وياها كل هاي المقبلات مجانية من مطعم تمن وقيمة اللي صاير بكربلاء بشارع التربية. يشتغلون القيمة على الطريقة النجفية على أصولها، تندق أكثر من 8 ساعات لحد ما تطلع بهاي الطريقة وبلحم العراقي الخالص. والحلو بهذا المطعم عندهم كل الأحجام، القدر، النفر، وصالاتهم كلش حلوة ونظيفة، أهم شي تكون واللحم قبال العين. تمن وقيمة من افضل المطاعم اللي اكلت من عندها في كربلاء، ما شاء الله، يعني خلصناها والحمد لله. وسعر الماعون ابو النفر واحد سعره 3.5 بس، يكفي له شخص واحد، وتجيكم فوقها خبزه مقسبه مليانة دهن حر مثل ما تشوفون، طعمها يكون نهاية العالم. تسوي لكم هيك لقمه، يا يابا الطعم ايش قد كان طيب. ضروري تجون تجربون مطعم تمن وقيمه. وبالنهاية نختمها من شاي عصفوره، حتى كيلوات عندهم واذا تحبون تاخذون من عندهم، شايهم كلش طيب. وبالنهاية مطعم تمن وقيمه عندهم صالات خاصة للعوائل واكيد صالات للشباب، ومفتحين لحد ال4 الصبح، وعندهم قدوره، لا تنسون تاخذون سفر للاهل. عنوانهم كربلاء، شارع التربيه، مقابل تربيه كربلاء.